السلام عليكم الحادقات. علاش ما تهلاوش في حبابكم بواحد الشهيوه ساهله لذيذة وكلها الوان غادي يفرحوا بها. تفرجوا. عندي ليك جوج ديال الحوايج، شهيوه ساهله وفرصه لربح هديه رائعة في هذه الحلقة. تفرجي، شاركي باش تحاولي تربحي، ويمكن تكوني انتيا top حادقه الفائزه لهاد السيمانة. الشهيوه ديال اليوم هي كيش بالخضر والموتزاريلا بعجينه لذيذة وحشوه مغذيه. باش نوجدو هاد الشهيوه غنحتاجو 200 غرام ديال القرعة مقطعه، 80 غرام طماطم كرزيه، وريقات ديال الحبق، 60 غرام كريات موتزاريلا، 100 غرام جبن محكوك، 300 غرام ديال الدقيق، 170 غرام زبدة، 60 غرام ديال الماء، ملح، معلقه د الابزار، قبصه د الكوزه، 4 د البيضات، 300 غرام د كريمة الطبخ، بنه الطياب دامتي د الربيع، دقيق الذرة الممتازة مايفين ايديال، وخميره الحلويات ايديال. وها هو ملخص المقادير على الشاشة. في إناء نديرو الدقيق، نزيدو عليه الزبدة وبنة الطياب دامتي د الربيع. كنرملو بيدينا ونبقاو نضيفو الماء تدريجيا حتى يتجمع العجين. نغطيوه ونخليوه يرتاح في الثلاجة لمدة 30 دقيقة. بينما ارتاحت العجينة نشحرو في شوية زيت الزيتون القرعة، نزيدو الحبق والملح، الابزار، ونحركو ونحتفظو بهم جانبا. في إناء كنطربو البيض، نزيدو كريمة الطبخ ونسمرو في التراب، الملح، الابزار، الكوزه، خميره الحلويات ايديال. وكنصحكم الحادقات تزيدوا معلقه كبيرة مع مراش ديال دقيق النشا الممتازة مايفين ايديال باش يجي الكيش منفوخ وعاقد. ونكملوا التراب. نديرو الدقيق على سطح العمل ونسرحو فيه العجين ونلبسوه ل moule دائري خاص بالكيش. ودابا غنعمرو الكيش ديالنا. نرشو la pâte بالجبن المحكوك، نخويو l'appareil، نوزعو الخضر، ونضيفو في الأخير كريات الموتزاريلا الصغيرة، فرماج حمر، وكندخلوه الفرن على درجة حرارة 170 لمدة 50 دقيقة. وها هو الشكل النهائي ديال الكيش ديالنا. نزينوه بالطماطم والحبق وبالصحة والراحة. نرجعوا للمسابقة ديالنا. باش تحاولوا تربحوا الهدية ديال هذا الأسبوع، جاوبوا على السؤال في الرابط اللي كاين على الفيديو. مع شنو شحرنا القرعة؟ مع الحبق، مع الازير، اولا المعدنوس؟ كنشكركم على المشاهدة. كيف ما كنتقاسموا معكم شهوات من القلب، كنتمناو توصل قلوبكم تجربوها وان شاء الله تعجبكم نتوما وليداتكم. تلاقاو في الحلقة المقبلة، وما تنساوش زوروا موقع قناتكم توب حادقه www.tophadga.ma، والتحقوا بنا على فيسبوك، انستغرام، يوتيوب وتيك توك.